السلام عليكم يا البنات، مرحبا بكم. ان شاء الله كامل تكونوا بخير. اليوم جبت لكم تورته تاع السرق، تجي هايله وسهله وبطريقه مبسطه وبمقادير سهله. قلت نجربها مع البنات ونديرها ونشوفوا واش فيها. شوفوا واش فيها يا البنات. فيها السرق، راني قطعته وغسلته ونشفته، قطرته هكذا في الكسكاس، مشلل مقطع مليح. وفي العجينه واش فيها؟ فيها غير كاس حليب ونص كاس زيت، كاس حليب ونص كاس زيت، كاس حليب ونص كاس زيت. والنواره حق مغرفه كبيره كافي نواره. هذه العجينه تطلب لنا هذا مكان. وفي الحشو واش قلنا؟ السرق اللي قطعته واسيته، وفيها لا بيشاميل. عندي ثوم، 2 حبات ثوم للسرق لو كان نوريكم قدامكم. ولا بيشاميل ما فيها غير حبه البيض بالزبده والفرماج. نبداو على بركه الله. واش نبداو بلي زينغريديون اللي هما المقادير. نهضروها بالعربيه وبالفرنسيه اللي ما يفهمناش. فيها نص كاس زيت هو الدويل والحليب لو لي. نخلطوا هذه المقادير هي الاولى. ناخذ ندير ان ديمي فيغ ديال الدويل معناتها نص كاس زيت، ونزيدو له قريب نص كاس قريب معمر كاس تاع حليب هكذا. نزيدو له. هذه هي العجينه ساهله مهله يا بنات، ديروها في هذا الشهر ان شاء الله تعجبكم. خلطوا هذه المقادير هكذا، طريقه سهله ومبسطه يا بنات. ونتوخ سهله تاع السرق، المقادير سهله. الخطره اللي فاتت درت لكم لي كيش، وهذه المره قلت ندير لكم هذه لا توخ تاع السرق بمقادير سهله ومبسطه وتجي ثاني مليحه. جربوها ان شاء الله في هذا رمضان حتى في الفطر هكذا. دوكا نزيدو لها الفرينه هكذا، ونزيد لها هكذا. ناخذ غير 2 كويار كافي، يعني معلقه معمره مليح هكذا هكذا تاع فانيليو شيميك، خميره كيميائيه. نبدا نخلط هذه المقادير هكذا. نخلط واش قلنا؟ نص كاس تاع الحليب مع نص كاس تاع الزيت، ومغرفه تاع قهوه كبيره كافي هكذا تاع خميره كيميائيه. بطريقه سهله تخلطنا بيه يا بنات وتجي انتوخت مليحه هكذا. شوفوا بيه تلم العجينه باش ما فيهاش كميه كبيره. واللي يحب يضاعف المقادير يدير يضاعف المقادير. هذه انفوت تجيكم كاش واحد ولا 5 ديروها. ها شوفوا يا البنات كيفاه تتلم بيه فيه. غنزيدو غير بشوي الفرينه حتى تولينا عجينه. ها هي البنات شوفوا العجينه، ها شوف ما شدتناش وقت كبير. شوفوا كيفاه تلمت. دونك ندير لكم السرق اللي نسيتو. ناخذ المقله نديرو لها شويه زيت ونحط السرقه تاعي. بهذه الطريقه نحطو حتى يذبل هاك. نحطو نخليه حتى يذبل لنا. ها شوفوا يا البنات، ها شوف السرقه تاعنا كي هبط لنا. دوكا واش نزيدولو؟ نزيدلو غير شويه ملح هكا، نزيدلو شويه ثوم هكذا، شويه ثوم، ونبدا نقلب فيه هكذا. نخلي حتى الثوم يدخلنا مليح مع هذاك السلق بهذه الطريقه.
درت له كميه مليحه تاع الثوم، درت له 3 سنينات تاع الثوم بهذه الطريقه هكذا. شتي البنات كمية هذيك السرق او البدال. هذه طريقه سهله ان شاء الله تعجبكم، جربوها. لازم نخليه يدبل ومن بعد نزيد له الفرماج. شوفوا يا البنات تبارك الله، بعد نزيد له كميه مليحه تاع الفرماج فونجي هذا هكذا. نزيد له السرقه تاعي ونخلطو، نضربو مليح مع هذاك مع السرقه تاعنا، نعطيه بنه. هذا فرماج فونجي يا البنات. نخلطوه هكذا مليح. خليه يذوب معايا هكا. هكا يا البنات نديرو لا بيشاميل تاعنا. ناخذ كميه تاع الزبده اللي وريتها لكم، نحطها هكا تتبان لي. غيجينا توخت هذه مليحه. نزيد معاها هكذا 3 مغارف معمرين هكا تاع فريق، ونبدا نقلب هذيك الزبده تتبان لي مع هذيك المغارف تاع فرينه هكذا. راكم تشوفوا خليها تتحمص لك، تعطيني لون بنه مليحه. طلعت اخت تاعي هاك. جربوا هذه الطريقه يا بنات، هي سهله، طريقه سهله سهل التحضير هكذا. خلي كلشي يتقلب الفرينه مع ندير كلش في بعضهم بعض مع بعضهم بعض هكذا. وغير متى راهي تحمصنا. شوفوا اللون تاع الفرينه تتغير، تعطينا ان كو مليح تاع البيشاميل تاعنا. هذه طريقه سهله وسريعه هكذا مليح مليح هكا. شوفوا كيف اللون تغير تاعها. نديرو كلش في ضربه هكذا. بعدين نبدا نحكم الكاس تاعي تاع الحليب ونبدا نضيف الحليب تاعي هكذا. هكذا نبعدها من النار. هذه الطريقه. راح تشوفوا العجينه تاعنا واجده. هذا البيشاميل تاعنا. واش نزيدوا لها دوك؟ نزيدوا لها يا البنات حبه بيض اللي قلت لكم عليها هكذا. قرصه ملح وشويه تاع الفلفل الاسود. ونخلط هذه لا بيشاميل تاعي مع حبه البيض. ها كما راكم تشوفوا شوفوا كيف بدات اللون تاعها.
كنحط عليه جانب لا بيشاميل تاعي والسلق ها هو اللي وجدته والعجينه تاعنا. ناخذ ان مول ونبدا ناخذ كميه تاع العجين تاعي ونحلو بهذه الطريقه. هذه اسهل وكثير سهله، اي وحده نجي نستخدمها. نجيكم مليحه هكذا. نحل العجينه تاعي هكذا بطريقه سهله ومبسطه. ندير صيفه تستعملها. ندير لكم امورات سهله وبسيطه بالمقادير متوفره في اي دار، اي وحده تنجم دير هذه لاطورت تاعها. ناخذ فورشيط بسيطه بهذه الطريقه هاهي هكذا. واش نبدا ناخذ السلق تاعي هذاك اللي وجدته هكذا نمشيه هكذا كما تشوفوا. الخطا اللي فاتت درت لكم لي كيش يا البنات راهم عجبوكم، وهذه المره درت لكم هذه لاطورت بطريقه سهله باه ولادنا يوليو يحبوا السلق كامل. كل مره ننوعوا نبدلوا الطرق لا يعجبوهم حتى كبار ثاني هكذا كما راكم تشوفوا هكذا. هكذا. وهذه اللي بقات لي شويه ندير لكم بها دي وحده د طرطيلات صغار تشوفوا كيف يجيونا. نزيد ناخذ هذيك لا بيشاميل اللي وجدتها نمشيها بهذه الطريقه هكذا يا بنات بطرق سهله ومبسطه هكذا كما راكم تشوفوا. دوكا نوجد الفوق تاعي يكون سخون 180 درجه ونديرو في المتوسط ونخليها تاخذ اللون تاعها ومن بعد نوريها لكم في صحن التقديم.